السلام عليكم، معكم زياد، جيتكم في nouvelle vidéo. هاد الفيديو اللي غادي تشارك فيها مسابقة YouTubers Podcast Arabia Bienvenue، واللي غادي تكون على مستشفيات. Bon، واحد مني مرة تلاقي ياكل تفاح. لا ماشي هادو. ملا يدخل تواليت. ثاني ماشي هادو. اي صح. Bon، واحد مني مرة خصها يروح طبيب، ومن يروح طبيب عنده deux choix. ياكل تفاح يا يدخل تواليت. شي هادي تاني؟ لا، يا تاكل تصبع يا تبلع فمك. واحد مني مرات لغلا يروح طبيب، كي يروح طبيب عنده deux choix، يا يروح عند privé يا يروح للسبيطار. شاب جزائري يحب كلش باطل، تقول له suicide راه باطل، روح suicider normal وما تغيدرش. علاه؟ Parce que باطل. خدموا شوية راسكم، خدموا. مادام انا جزائري ونبغي كلش باطل ثاني، رحت للسبيطار. من تروح للسبيطار Déjà كي تدخل السبيطار la salle d'attente déjà تلقاها معمره، نصهم كاع شوابين. ننصحك متبقاش تريح معاهم. ولي جيت وحدك؟ واه جيت وحدي. بوك ما جاش؟ لا ما جاش. ياك؟ قلت لك لا ما جاش. ياك؟ يا لا. اه صح، انت قرا ولدي؟ واه نقرا. قرا قرا، انت باقي قرايتك. انا كي كنت كيفك نقرا غاية، كنت ندي 7 معدل. على 20؟ على 20، واه باين هاد بلي على 20. واه عاود جبت الماستر وكاع وربحت sixième، حتى السنة الثالثة راني عاقل. One hour later. هذه هي الدنيا ولدي، قرا قرا. سموها جوجكم ولدي. نروحو دروك للطبا. قبل ما تفوت عند الطبيب يلقى لك rendez-vous، كي دير rendez-vous الطبيب يحطها لك على 8 و9 الصباح وهو يجي ل 11. كل طبيب وكي داير. دروك نروح للانواع تاعهم. طبيب sérieux. Bon sérieux في conseil. طبيب اللي ماشي sérieux. السلام عليكم دكتور، انا مريض. واش فيك؟ ندير لك أنا. الطبيب اللي يلعبها يضحك مع المرة. خويا فيك la grippe. غير la grippe. زيو فيك سيدو. ذاك المحروم عايش مظلوم بين اصحابه، يا مهلبوه يا ليل يشكي داره. طبيب الحلاب. دكتور راني مريضة. مريضة؟ عطيني النمرة تاعك، عطيني النمرة تاعك دروك نروح برك ونداويك، داويك ونجيب لك معايا équipe technique. طب فيها équipe technique؟ نجيب لك معايا équipe technique. Oui. الطبيب اللي يكون مريض. كرسي كرسي. في constipation. Constipation. لا ما عرفتش، انت في cancer وانا في constipation ماشي كيف كيف. ذاك المحروم عايش مظلوم بين اصحابه، يا مهلبوه يا ليل يشكي داره. هضرنا بزاف على الطب، لا même حنا المرضى ماشي ساهلين. درك نروح للانواع تاع المرضى. هنا المريض القرهاجي. يا عندك تلفزيون قبل تاعك، شحال عندك منها؟ عندك l'auto؟ تلفزيون انت شحال شيت هذا حمبوك. مريض اللي كات له الفيد. انا ما متزوج، ما عندي ولاد، ما والو مسؤول عليهم. عندك اللي عنده الباك. السلام عليكم دكتور، انا عندي الباك، والله انا عندي الباك. وانت ما باش تدخل moral طالع هاكا، ما طلع لي moral كاش دوا ولا يطلع moral. الحل سهل، قرا. ما اللي خليت كيما ما تاعي اي حاجة، قرا قرا قرا. كان مشيت طبيب تاعو. اللي يغني الراب. الطيب الطيب انا راني مريض، الطيب الطيب التفاح كله كالموس، الطيب الطيب وجهك طيب يا شكلت هلو هنا طبا طبا طلع هنا حبة بحبة هي نوض عليا يا اخي ما يخطيك يا واحد الطبا. c'est bon راح يلا فترة فيديو ما تنساش ديروا j'aime تابونو في la chaîne تاع بودكاست ارابيا وتفوتوا عليا. سلام.